أعوذ بالله من الشيطان الرجيم कर्ज की अदायगी की दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال कर्ज की अदायगी की दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال